السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشر مبروكه. اليوم فيديو جديد. اليوم غندير معكم الحوت، الطريقة ديالي ديال الحوت. خديت جوج معالق كبار صغار ديال الكمون، معلقه ديال البزار، هنا الحوت كما تشوفوا غسلناه مزيان، الشغل نقي تبارك الله. خدينا معلقه ديال السكينجبير. طريقه الصراحة هذه تجي بنينه ومعتمدين عليها في الدار، ان شاء الله تجربوها تعجبكم. معلقه ديال الفلفل احمر يعني التحميره، صافي الله العلي العظيم. هنا تنديرو تومة بودره، هذه محمصه يعني بحال شكل la chapelure، بحال داك الشكل، ولكن هي تومة. وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا على les likes، شكرا على الكومونتيرات، شكرا لكم بزاف البنات اللي يخطيكم، شكرا لكم بزاف. وهنا الملحة على حسب الذوق ديالكم، كل واحد وكيفاش القياس ديالو. صافي. وهنا كان نحركوا العناصر، تنخلطوا العناصر باش تنسجم معنا بحال هذا الشكل. صافي. وكنجبدو الحوت ديالنا، هنا خليناه بالراس، صافي. هادشي اللي كاين البنات. وهنا غادي نشدوه دابا وغادي نديرو فيه الاقامة ديالو. هنا تنوريكم الاقامة اللي خلطنا، ونتمنى تعجبكم وتجربوها. واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي، هاد القناة متنوعة ومستفادة للجميع. صافي. هنا شدينا اللاطه، كنديرو فيها papier cuisson باش ما يلصقش معنا الحوت. الصراحة البنات تيجي الحوت خطير، اللي ما كيبغيش الحوت اللي فيه الشوك وبنين يدير هاد الطريقة هذه ويرد عليا الخبار. وبالصحه والراحة البنات. صافي. هنا كنديرو الاقامة في الوسط ديال الحوت بحال هاد الشكل، وكندهنوه من الفوق كامل. كنديرو عاوتاني الثانية بحال هاد الشكل هذا، تنديرو من جميع الجوانب البنات، ما تنساو حتى شي بلاصة باش يجي معكم بنين بحال هاد الشكل هكا. ما كنديرو فيه لا نقطة ديال الزيت ولا حتى شي حاجة. تيجي بنينه البنات. انا هذه معتمدين عليها. صافي وكنديرو من جميع الجوانب البنات كما تتشوفوا كامل، كندوزو بديك الخلطة. شو البنات بحال هاد الشكل هكا. صافي كنفرقهم. هنا كنوريكم كيفاش يكونوا كاملين غير راس البنات، ما ديروش فيه الاقامة، غير اللحم واللي ديروا فيه الاقامة ديال الحوت. لازم نصبروا الجناب ديال لازم حبس. صافي هادشي اللي كاين البنات. بغيت ندير partager معكم الخلطة. وهنا كنديروا الزيت البلدية او زيت زيتون، كنديرو من فوق الحوته غير نقيطه كما قلت لكم. صافي وكنديروا شوية في اللاطه باش ما يلصقش، ما تكثروش البنات باش ما يجيش داكشي مزيت بزاف البنات. صافي تنديروا بحال هذا الشكل هكا. صافي وكندهنو مزيان. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا. الى عجبكم بطبيعة الحال ما تنسونيش من les likes، ما تنسونيش من الكومنتات، وشكرا لكم البنات. صافي وكنسدو عليه بحال هذا الشكل هذا وكنديوه للفران. صافي هنا جابو بابا من الفران، الشكل تيجي الصراحة مذهب وزوين بزاف. صافي ودرنا حتى الخبز، انا بينتو ليكم بالبلبوله، ورافقناهم بهاد البصاره هادي. وشكرا لكم البنات، وتهلاو في راسكم، والى فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة البنات، تهلاو في راسكم.